الحب. شنو هو الحب؟ شنو هو اساس الحب؟ كل واحد وداكشي اللي فاقد. اللي فاقد الاحترام كيشوف ان اساس الحب هو شي حد يحترمه، واللي فاقد الثقة كيشوف ان اساس الحب هو شي حد يثق فيه. اما الانسان اللي فاقد الاهتمام كيشوف ان اللي كيهتم به هو اللي كيبغيه. حنا كاملين نتيجة ديال رغباتنا الناقصة اللي كنتمناوها وما كتوقعش، اللي كنبغيوها تكون وما كنوصلوش ليها. ملي كيجي شي شخص كيعطيني شي حاجة انا فاقدها والناس قبل منه ما قدروش يوفروها ليا، غادي نبغيه ونقول باللي هذا هو اساس الحب. كل واحد كيمشي مع داكشي اللي محتاج. الحب شعور كيعمر علينا، كيطورنا وكيكبرنا. الحب مرحلة وعلاقة كنعيشوها باش نوليو افضل، ماشي باش نوليو اسوأ. على الاقل هادشي اللي كنقولو على راسي فاقد، والشخص اللي لقيت هو اللي عمر ليا هاد الرغبة اللي كنت فاقد. تحياتي.